مرحبا بكم البنات، اللي ما تفرجتش الفيديو الاول تتفرجه. هنا هذه مقتطفات من الفيديو الاول نتاع التفصال تاع البدعية. كانوا شدني التعمار، هو اللي فيه شوية في يدي شوية وقت، وكان عندي ثاني شوية خدمة. راح نشوفوا مباشرة الفيديو الثاني اللي فيه الخياطة. بغيت غير نفهم البنات، حنا كنا فصلنا ال cache-cœur، بصح الخياطة انا خيطت المخواريه، يعني اللي فيها ال col officier، parce que la cliente بغات اللي فيها ال col officier، عليها درتها. mais الاخر الخياطة راني دايرة الخياطة كيفاش تخيطوا ال cache-cœur، والخطره الجاية ان شاء الله باذن الله ندير لكم كيفاش تخيطوا الاخر المخواريه ولا ال col officier. بالنسبة للبنات اللي راهم يتفرجوا الفيديو وبغاو يديروا la commande، ها هو الرقم نتاعي. اللي بغات دير la commande تعيط لي في ال numéro ونرسلها لها للولاية اللي راها تسكن فيها. يلا نبداو الفيديو على بركة الله. هنا نشوفوا الخياطة تاع les manches. الخياطة تاع les manches، اللي بغيتي دوبليها بال grenat دوبليها بال grenat، اللي بغيتي دوبليها بكتان واحد اخر ب couleur واحدة اخرى يعني معليش. انا كيما شريت les pierres خضرين بغيت ندير لها la doublure في les manches بالاخضر. كيما راكم تشوفوا، ها هو ال manche من تحت، وفصلنا قطعه، فصلناها مع بعض القطعة نتاع اللي ندوبلو بها ال manche. هنا راني نخيط فيها، نحط الوجه على الوجه تاع القطيفه ونروح نخيط كيما راكم تشوفوا البنات. ما بغيتش نسرع الفيديو باش تفهموا غاية. كي تكوني تخيطي في القطيفه خيطوها غير بشوية، surtout للمبتدئات، parce que القطيفه شوية تغبن، sinon ديري les épingles باش ما تهربلكش من نومن. هنا ça y est، خيطت الوجه مع الوجه. من بعد هنا نقلب. قبل ما نقلب البنات نروح نطوي المنتصف، نعلم المنتصف نتاع ال manche. كي نعلم المنتصف تاع ال manche كيما راكم تشوفوا معايا، نخيطوا خياطة باش من بعد تجينا مفتوحة في les manches كيما راكم تشوفوا فيها محلولة. هنايا ها هو المنتصف، نروح نجيبه نعين المنتصف. درت طويت ال manche على زوج كيما راكم تشوفوا، نجيب طباشير ونرسم بالطباشير على طول، نخلي غير 2 سنتيمتر من الفوق، نخلي غير 2 سنتيمتر كيما راكم تشوفوا فيا. من بعد هنايا ندخل ب1.5 سنتيمتر، وهنايا ندخل ب1.5 سنتيمتر. ها هي الطريقة راهي واضحة. نعلم تاني هنا 1.5 سنتيمتر، نروح نرسم. رسمي بالمسطرة باش ما يجيش الخط عوج. انا راني موالفه نخدم البنات، انتي رسمي بالمسطره باش ما يجيش الخط نتاعك عوج. هنا ça y est قلبت وراني نخيط. نبدا من الخياطة من التحت ونروح نطلع على القنت هذاك حتى نوصل تماك. خياطة متنيها باش من بعد ما تتفتحش، parce que هذه غادي تنقلب. هنا نعاود نخلي اليبره لاصقه في الماشينه كما راكم تشوفوا، نعاود نولي بالخياطه. القطيفه البنات تتغبن كيما راكم تشوفوا معايا، تهرب لك شوية منا وشوية منا. ديروا les épingles المبتدئات، زيري الكتان ب les épingles. نروح نجيب المقص ونروح نقص هذيك القطعة الوسطانيه غير بشوية، وعندكم تفوتوا المقص يفوت لكم من الفوق. مقصيها كيما هكا، قال لي هذيك زيادة و ça y est هذا هو. هنا نطوي، نعاود نقلب الكتان كيما راكم تشوفوا، نقلب القطيفه، القنت نسقمه القنوته، ونروحو نحدوها باش قبل ما نخيطوها نحدوها. ها هي، شوفوا كي تجي شوية مكمشه يليق لها الحديد. هنا ça y est بعد ما حددناها ça y est نروح ندير surpiqûre. Surpiqûre شتا هي؟ نخيط فوق الخياطة ونخيط على 1 سنتيمتر. البنات رسموا بالطباشير باش ما تجيكمش الخياطة عوجه ولا تجيكم رايحة هاك وهاك. والقطيفه، surtout القطيفه، حرزوا روحكم parce que القطيفه تغبن. نعاود نطلع كيما راكم تشوفوا معايا، تبعوا غير الطريقة سهلة. نعاود نجي حتى القنت، ندخل اليبره، نعاود نقلب ال manche، نعاود ندير نفس الطريقة اللي درتها. هذه هي. هنا ça y est نعاود نكمل نفس الطريقة اللي درتها الجهة الاخرى. وكيما راكم تشوفوا القطيفه شوية تغبن، خلي تاني ليبره داخله، ومن بعد قلبي، ومن بعد عاودي روحي على 1 سنتيمتر. هذا هي surpiqûre البنات. Ça y est البنات، ها ال manche تاعنا، ها ولا ال manche شوفوا. من بعد نعاود نزيد نحده باش تجينا الخدمة مفينيه. تبعوا معايا البنات الطريقة كيفاش غادي نخدموه وكيفاش غادي نحدوه باش يلصق. انا هذا الكلابه هادي ولا la vaseline اللي تلصق على زوج جوايه، ولا سكوتش ولا كيما بغيتي تسميها. نروحو نديروها في ال manche باش ما يهربناش، باش من بعد كي نكونوا نخدموا ونلصقوا في les strass نعمروا في التعمار ما يهربناش ال tissu. ها هو شوفوا كيما راني ندير، تبعوني. اللي ما عرفتش هذه راني دايرتها في الحوانيت اللي راني دايرتهم في قناتي vlog خياطات الغرب، اللي ما راهاش شايفه القناة تروح تشوفها. هنايا عمرت ال manche الاولى ونروح نحددها، نلصقها bien comme il faut بالحديد. حدي في غرضك، لصقي وحرزوا القطيفه تلصق اللي ما عندهاش حديد فيه la vapeur. دير الكتانه هكا تاع تحداد ولا دير، شوفوا الكتان اللي ديروه اللي يساعدكم، الكتان اللي يخدموا به tote bag، هذاك يجي شباب للتحداد وما يحرقش. كيما شفتوا les strass راني درت لكم الحانوت كيف كيف اللي نشري من عنده les strass في vlog خياطات الغرب في قناتي الثانية. هنا ولا داك الصدر المدور فيه les manches، هو مخدومين على حساب ال manche كيما فتحناها. نروح نقلع هذوك les strass ونحطهم على حساب ال manche كيما راكم تشوفوا معايا. طريقه سهلة وبسيطة. اللي بغات les strass هادو تبعت لي في الخاص وانا نرسلهم لها مع شركة التوصيل، تخلص غير la livraison بصح تجيها شوية غالية. اللي بغات تشري بالجملة تكون رابحه في الاخر. هنايا ها هو التحداد البنات، حدوهم مليح مليح، حديها حتى يلصق les strass، parce que كي تجي تقلعي داك السكوتش كاع les strass يروحوا في السكوتش. حدي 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 مليح حتى تولي كي تقلعي السكوتش ما يلصقش فيه les strass. هنا نعاود نقلب الجهة الاخرى ونعاود نولي نحدد حتى الرشمه هذيك تاع les strass تخرج لي من القلبه. فهمتوا البنات؟ باش تعرفيه بلي les strass تاعك لصقوا bien comme il faut، باش تخدمي خدمة متقونه. نصيحة البنات، خدمي خدمة متقونه، surtout هادو les strass اللي لبستهم مولاتهم قعدوا يتفتوا صاي راحت عليك. صاي خواتاتي، ها هو شوفوا راني درت لكم بالتفصيل الممل، عطيتكم كاع الاسرار نتاع النجاح تاع les strass كيفاش تلصقيه. صاي البنات، ها هو شوفوا هاني قلبتها، ها هي ال manche تاعنا، يعني اني خادمينها bien. ها شوفوا تفركي تعاودي ما تروحش، ما يطيروش les strass. هنا صاي كملنا. الطريقة الاخرى تاني في ال manche الاخرى تاني نديرو كيف كيف. نروحو هنا للصدر، الصدر تاع ال cache-cœur كيفاش نخدموه، كيفاش نخيطوه، كيفاش نخدمو له les strass. ها هو التبطين تاع الرقبة وها هو صدر cache-cœur. شوفوا هذاك التبطين رانا فصلينه في الجزء الاول. التبطين تحطيه بهذه الطريقة، والتبطين الجهة الاخرى ثاني تحطيه بهذه الطريقة. هنا نحط الوجه على الوجه كيما خيطنا les manches، ومن بعد نقلب ومن بعد نخيط. ها هي، مهم راه باين وواضح. نروحو هنايا للجهة الاخرى تاني كيف كيف، نحطوا لها تبطين تاني كيما درنا الطريقة الاخرى ونخيطو. اللي ما شافتش التفصيل تروح للفيديو الاول، راني دايرت لكم التفصيل بطريقة سهلة وبسيطة. هنا شوفوا هذيك الجهة اللي تجي في ال cache-cœur فيها 16 سنتيمتر، حطينا الظهر فوق الصدر. شوفوا مليح معايا، حطينا الصدر فوق الظهر، الظهر عفوا فوق الصدر ياك، باش نفهمكم غاية. طويت هذيك الجهة تاع الرقبة، هذاك الزيادة هذيك فيها 16 سنتيمتر، اللي قديري فيها 16 سنتيمتر باش ال cache-cœur تاعك يكون مليح. ديري المسطره والرسمي وفصلي جهة ال cache-cœur الاولى تاعك والجهة الثانية كيف كيف. التفصيل قلت لك راه في الفيديو الاول. نروحو هنا للخياطه. سورجيت انايا هذيك التبطين وراح نحطه، شوفوا الوجه على الوجه كيما راكم تشوفوا معايا، ونحطه نخيط على 1 سنتيمتر غير بشوية عليك. قلنا القطيفه ديري les épingles البنات، ديروا les épingles، قلنا القطيفه تهرب، ديري les épingles وروحي خيطي التبطين تاعك غير بشوية. لصقوه البنات ب les épingles parce que القطيفه تهرب. هنا راني نخيط نكمل مليح غير بشوية غير بشوية، ما رانيش مسرعت لكم الفيديو باش تشوفوا غاية كيفاش خدمتها. هنا هذوك الزيادات نقلعهم. ان شاء الله طريقتي تكون مفهومه والفيديو يكون مفهوم. هنايا صاي نعاود نقلب ونعاود نقلب الجهة الاخرى ونعاود نولي ندير لها surpiqûre كيما درنا في les manches على 1 سنتيمتر. البنات ديروا les épingles، البنات القطيفه تغبن، ديروا les épingles، انا راني موالفه بها. صاي هنا نولي نخيط غير بشوية غير بشوية، نتبع ونخيط. غير بشوية. والحديد ما تنسوش. دوك كي نكملو نروحو نحددو الصدر نتاعنا قبل ما نعمروه. هذا صدر الجهة الاولى، والجهة الاولى الثانية ثاني كيف كيف، طبعا نفس الطريقة في الجهة الثانية ثاني ديريها. انا صايي ها هو الصدر تاعنا درنا له تبطين. التبطين تاع الرقبة كيف كيف، ما نلصقوش الرقبة حتى الرقبة كي هذه الرقبة، الطريقة هذه تاع الرقبة تاع ال cache-cœur. بصح la robe البدعية الزاوجه اللي خدمتها ما خدمنا لهاش الاخر الظهر تاعها كيما هكا، درنا له الاخر الزاوج البدعية الزاوجه درنا لها ال col au fessier. اللي بغيتو ندير لكم ال col au fessier ارسلوا لي في التعليقات ندير لكم ال col au fessier المخواريه الزاوجه، ندير لكم الطريقة ثاني تاع خدمتها وكيفاش. هنا راني نحدد، بعد ما حددت الصدر نعاودو نروحو نجيبو ديك الكولا ولا نجيبو لها الكلابه هادي ونحط زوج الاخر اشريطه ونعاود نلصقها باش تجينا الخدمة تاعنا finie وشابه. هاد الاخر التبطين هادي كاع يلصق بالتعمار، يعني كي تكوني تعمري كلشي يلصق، بصح باش تجيك خدمة finie وشابه نلصقوه نديرو له الكلابه باش يلصق باش يجينا شباب. ها هو الصدر الاول، ثاني طريقه، ثاني صدر زوج ديروا له نفس الطريقة. شوفوا الخدمة كي تجي بالتحديد، شوفوا كي تجي شابه، شوفوا في الخدمة من داخل كي تجي شابه ومتقونه. ها هو هذا راه ينباع في الحوانيت اللي درتهم لكم، يدير 30 mille ولا 20 mille ولا 25 mille. المهم ها هو الصدر نتاعنا كيما راكم تشوفوا الصدر نتاعنا مدور، بصح انا هذا التدوار ما يساعدنيش، راح نديره بالطريقة اللي تساعدني انا، يعني راح نقطعه على حساب ال col نتاعي، على حساب الصدر نتاعي، نديره كيما يساعدني في ال cache-cœur. كل نقطعه كيما راكم تشوفوا معايا. اللي بغات دير الصدر هذا ديرة، اللي بغات دير استراس واحد اخرين، كل وحده والاخر والذوق نتاعها. هنا كما كتشوفوا راني نقطعه قطع كيما يساعدوني، وكل قطعه نديرها بجهة، كل قطعه نديرها بجهة حتى نستفها كاع كيما راكم تشوفوا. الا بغيتو ديروا هذا الصدر وديروا طريقتي ماذا بيا انا يفرحني. ها هو شوفوا البنات، ها راني نقطع هذوك c'est-à-dire نقطع كيما يساعدني. ها هو شوفوا، ومن بعد هذوك الفراغات ثاني كاع نعمرهم، ندير لهم غير دوائر صغيرة ونعمرهم ماشي مشكل. هنايا جاتني هذيك زيادة نقلعها، هاي اللي قلعتها، ونروح نحط كيما تساعدني انا. يعني يليق تكون عندك شوية ذكاء، يليق تكون عندك شوية ذكاء باش تعرفي كيفاش تخدمي القطعة نتاعك. هنا نبدا نقلع من الكاغط ونلصق في السكوتش باش نعرف كيفاش واش نخدم واش ما نخدمش. هنا هو شوفوا تاني، اذا بغيتو ديروا طريقتي مرحبا، ولا بغيتو ديروا طريقه اللي تساعدكم، كل وحده وال goût نتاعها، وكل وحده والطلب نتاع la cliente تاعها. ها هو غادي نقطع هذاك الصدر كاع اللي داير، نستفه كيما نبغي، نستفه على حساب ال cache-cœur. وهذوك كيما راكم تشوفوا معايا هنايا، شوفوا راني قلع قطع، راني نلصقهم كيما الصدر باش ما يجيش يجينيش يعني جهة خاوية جهة ماشي خاوية، فهمتوا؟ ما نديرش واحد فوق واحد. وفي التعمار تاني دوك يجي شباب تاني، من نقعد نعمر تاني يجي شباب. المهم انا راني نوريكم كاع الطريق بالطرق، طريقتي اللي درتها، وانتم ديروا اللي يساعدكم. الحديد البنات حدو غاية، قلعت الجهة الاولى نخدم الجهة الاولى مليحة، وبعد عاد نخدم الجهة الثانية. الحديد البنات حدوه وعاودوا، ولا قلت لكم اللي ما عندهاش الحديد تاع la vapeur دير الكتانه وقطع طرف تاع قماش، وانا تسافوني ديروا القماش نتاع الاخر tote bag، هذاك شباب بزاف، هذاك ما يحرقش، جاي خيط. ها هو شوفوا راني ستفته كاع كيما يساعدني. هذوك البلايص اللي كانوا خاويين كل وحده ودرت فيها شوية شوية من هذوك les strass. مهم خرجتها كيما نبغي انا، ماشي شرط الصدر داير يليق ديري فيه بدعية دايرة، لا. ها هو شوفوا نقلع كاع هذوك الزيادات باش يجيني كيما نبغي في الصدر، يجيني كيما نبغي. كيما كنت قلت لكم بالصدر ال cache-cœur، انايا هنا درت لكم ال cache-cœur parce que الطلب نتاع المتتبعات نتاعي قالوا لي ديريها لنا، بصح المخواريه راني درتها تاني وخيطتها. ودوك اللي الا كتبتوا لي في التعليقات والحيتوا عليا نديرها لخواتاتي، ماشي مشكل. ندير لكم الفصاله والتعمار تاني نفس الطريقة في الاخر في الصدر كيما درت هنايا، نفس الطريقة قطعته كيما نبغي وستفته في الرقبة وستفته في ال col وخرجته كيما نبغي. هنا ça y est شوفوا راني ركبت كاع les strass في الصدر، ها هما شوفوا كيما نبغي. هادوك الفراغات تاني غادي كاع نعمرهم، ها ولا شوفوا. ها هو تاني هذيك الفراغ تاني زدت فيه هذيك القطعة وغير بشوية. ونسيتكم وكي تكونوا تلصقوا في les strass هذا زيروه وحتى يلصق مليح، parce que كي تجي كون ما يكونش لاصق bien كي تجي تقلعي البلاستيك يروح في البلاستيك. انا راني شوية مسرعة الفيديو، انا شوية سرعت الفيديو parce que جا طويل بزاف، شفتوا راه جاي فيه 40 دقيقة بزاف، 40 دقيقة. ان شاء الله تتفرجوه كاع parce que لو كان ما تتفرجوهش كاع ما يطلعش. انا ça y est من بعد نقلب ومن بعد نولي نلصق في les strass نتاعنا مليح مليح حتى يخرجوا لي من برا، حتى نشوف ديك الرشمه تاعهم خرجوا لي من الظهر من الجهة، يعني جهة الشين، حتى يخرجوا لي من تماك باش نعرفوهم بلي لصقوا مليح. الطريقة الزوجة تاني في الصدر الجهة الاخرى تاني ندير نفس الطريقة، نلصق تاني هذوك les strass اللي هم قاعدين. ما بغيتش نقلع لكم الفيديو البنات، راني خليت لكم الفيديو كيما راه. نقلع هذه parce que جات شوية زايدة. الكتاف خلو باش تخيطوهم، خلو شوية مسافة نتاع 2 سنتيمتر 3 سنتيمتر باش تخيطوا، باش ما يغبنكمش في الخياطة عند الكتاف. هنا ça y est نولي نلصق فيهم. اللي وصلت معايا البنات هنايا نقولها برافو عليك، يعطيك الصحة. ما تنسوش باش ديروا لنا j'aime، هيا ديروا لنا j'aime، ولا ماش مشتركة تشترك. انا عطيتكم سر المهنة يعني كاع اللي كاين عطيتها لكم اخواتي باش تخدموا على رواحكم. اللي بغات تخيط بدعيتها تخيط بدعيتها، ماشي مشكل. هنايا ça y est ها هو ركبت كاع القطع كيما نبغي، ودوك نولي نستف بيهم غير بشوية غير بشوية. ها هو نلصقهم باش نوخر البلاستيك، ومن بعد عاد نولي نلصق، من بعد نولي نكمل في القطع الاخرين، parce que راك تشوف الفراغات هادوك ثاني خليق نعمرهم. بالنسبة للتعمار انا كنت كيما درت ال doublure نتاع les manches، شريت les strass هادوك، ماشي les strass هادوك الدربوكات، شريتهم فيه الاخضر، والدمعه شريتها في ال grenat. السما كنت دايرة حسابي باللي غادي ندير الاخر ال doublure نتاع les manches بالاخضر، اما لا شريت الدربوكه في الاخضر وليت عمرتهم. عمري كيما تبغي، بغيتي تعمري chargé، بغيتي غير ترشيها، بغيتي كيما تبغي، بغيتي ديري كيما درت انا، كل وحده والذوق نتاعها وكل وحده وش يساعدها. وال prix كيف كيف قلت لكم كي سعر البيع حسبي السلعة نتاعك وحسبي السعر التعمار تاعك، parce que هذا تعمار هذا غادي نعمرو بيدينا حنا، انا مانيش غادي ندير غير ال colle، انا ندير ال colle ونعمر بالابره والخيط. حسبي هادو وحطي على السعر نتاعك يعني، و surtout ملي تكون خدمة متقونه. والنصيحة اللي ننصحها لخواتاتي، لا يعني ديري شوفي السعر دائما اللي راه في السوق، انتي دائما نقصي عليه شوية، ماشي شوية باش تخسري، mais نقصي عليه شوية، parce que surtout الا كنتي مبتدئة، parce que انت راكي غادي تبيعي وهما راهم عندهم منافسه شرسة، يعني الحوانيت، اضاءات، تصوار، shooting، حاجة كبيرة بزاف، وحنا رانا نخدمو غير في الدار ونخدمو غير على حسابنا. المهم بصح معليش هكاك، واللي جابها ربي فيه الخير، يعني اللي جابه ربي كتبه لك ربي، الرزق اللي رزقه لك ربي هذاك فيه البركة وفيه الخير. هنا هو الفراغات هذوك راني نكمل فيهم. شوفوا ندير لهم هذوك les strass غير بالفتيته ونلصق غير بشوية وندير كيما يساعدني باش نكمل الصدر. ها هو شوفوا. من بعد نروح ندير غير بقطع صغيرة هكاك، نقلع كيما يساعدني كما راكم تشوفوا معايا. اللي بغات دير طريقتي دير طريقتي. انا حطيت لكم الفيديو كامل باش ما تقولوليش هادي ولا هادي. وهنا صاي كملنا الصدر نتاعنا، نقلبوه من القلبه الاخرى ثاني ونحدوه مليح. انا بعد ما كملنا نروحو نجيبو الحجر نتاعنا. راني درت لكم الحانوت اللي شريته من عنده، الكبير هذاك تاع الدمعة يدير 20 mille، والصغير تاع الدربوكه يدير عفوا 30 mille، والصغير الدربوكه يدير 20 mille. هنا نروح نستف الحبات تاع الدربوكه كيما راكم تشوفوا معايا هنا باش نلصقوهم. الدمعات نديرهم في هذوك الدوائر، والدربوكات نديرهم في وسط الورده. ها هو طريقه سهلة. وهذوك التستيفه كيما راهي ندير لها الدربوكه كيما راكم تشوفوا. ها هو هذوك الخيطان تاع الكولا هذوك من بعد عاودوا ندوروا عليهم كاع نقوهم. انايا عاود الدربوكه نديرها في الدوائر نرشها. يعني بغيتي ديريه كيما درت انا، بغيتي ديري غير حبات كل وحده واللي يساعدها. لا ما بغيتيش تعمريها، تبغي تخليها غير ب les strass كيما راهي، تبغي تقدي تخليها غير ب les strass كيما راهي وديري سومه بلا ما تزيدي عليك هذا التعمار، ولا ما تزيدي عليك الوقت، بلا ما تزيدي عليك كل وحده ودير اللي يساعدها. حتى بلا غير ب les strass وتجي شابه بزاف. كيما شفتوا في الكلوش يجي شباب. ها هو صاي. ها هنا نروحو تاني les manches كيما درنا للصدر، نديرو les manches تاني نعمروهم. هذه البنات مقتطفات البدعية نتاعنا اللي درتها، هذه هي اللي خدمتها la cliente. ها هو نروحو هنايا للتعمار تاع les manches. نعطيكم غير فكرة باش تعرفوني كيفاش خدمت. هنايا بعد ما لصقت كاع les pierres نتاوعي في ال manche، ها هما شوفوا، رحت بعد قعدت نعمر فيهم بالابره والخيط. الابره والخيط شوية تعبك التعمار parce que هذوك الحجرات ماشي حرين البنات. هذا الحجر انا ماني شاريه تاع حر، واللي بغات دير الحر دير الحر ماشي مشكل. انا هادو الحجرات ماشي حرين، انا راني نعمر على حساب الدراهم تاع la cliente، على حساب الطلب نتاع الزبونه. هنا نعمرهم كما كتشوفوا شوية يغبن في التعمار. هنا صاي ها هو شوفوا راني نعمر فيهم. بغيت نعطيكم باش تعرفوا كيفاش خدمت نقطة نقطة ما تفوتكم حتى حاجة. هنا هي ال manche، شوفوا البنات كي خرجت، شوفوا هنايا البنات كنا فصلنا ال cache-cœur ياك. ها هو شوفوا ال cache-cœur خدمناه فصلناه خيطته، ومن بعد درنا له les strass، ركبنا له les strass، ومن بعد ركبت له les pierres باش نعمرهم. صاي البنات هنا la commande تاعي انا غير وريتكم كيفاش نخدموا ال cache-cœur. من بعد ال cache-cœur كيفاش ديري له، غادي غير نفهمكم بشوية باش تفهموا كيفاش ديري له. شوفوا تجيبي هذه الجهة الاولى وتجيبي الجهة الثانية، تحطيهم مع بعض. كي تحطيهم مع بعض تحطيهم كيما هكا، شوفوا منا باقي قد زوج صباع ومنا باقي قد زوج صباع. شوفوا معايا البنات. صاي هنايا من بعد شتا ديري، تروحي ديري تشدي هذه الجهة ب les épingles كيما هكا، تشدي هذه الجهة هذه كاع ب les épingles وتروحي تخيطيها، خيطي غير هذه الجهة برك، لاقي الصدر مع الصدر. من بعد جيبي الظهر، انا الظهر صايري اللي ركبته الجهة الاخرى، الظهر يجي مبلع في ال cache-cœur، ركبي الظهر هنايا لاقي الكتاف، ومن بعد لاقي les manches، ومن بعد روحي ركبي الصدر في la jupe. صاي هنا البنات في ال cache-cœur انا ما قلت لكم مانيش باغا ندير ال cache-cœur، انا فصلت ال col officier la robe، فصلت لها ال col officier ها هو شوفوا. وهنايا غادي ندير لها السلسلة وتجي تتبلع هنايا، تتحل هنايا عند الركبة في الظهر وتتبلع، ونركب لها les manches ونركبوا لها la jupe. نروحوا هنا دروك البنات نديروا les strass في la jupe. La jupe بغيتي ديري لها les strass في المدعيه، يعني les manches ها هما les manches، شوفوا كي خرجوا شابين، ها هما شوفوا، ها شوفوا كي خرجوا، ها ولا les manches شوفوا كي خرجوا. صاي البنات قلت لكم البدعية من تحت ولا la jupe ولا ها هي. بغيتي ديري لها les strass ديري، بغيتي تعمري لها حبيبات من هادو عمري، كل وحده ودير كيما على حساب اش راهي باغية وعلى حساب la cliente اللي طلبتها منها، اذا كانوا داروا عليك la commande. انا هنا البنات كانوا عندي هاد les strass، المهم درت les strass اللي كانوا عندي وستفتهم كيما نبغي، وكل وحده قلت لكم ودير واش راه عندها ولا واش راه متوفر عندها، وقادرة كاع ما ديريش les strass من تحت. سمعتوا البنات؟ اللي ما عندكش les strass ما ديريش من تحت، وقادرة ترشيها تاني غير بالحجر هذاك ب les pierres بالدربوكه، رشي حبات منها، ديري كي الوريده ورشيها و ça y est بلا عليك les strass. هنايا ها هو شوفوا les strass راني ستفتهم كيما بغيت انايا. ها ولا راني نستف فيهم هنايا، كل وحده تستف les strass كيما تبغي. بغيتي ديري ورقات تاني ديري، بغيتي ديري كيما تبغي ديري. هنايا بعد ما ستفتهم نحددهم كيما نبغي، نحددهم عفوا كي حتى باش نقلع البلاستيك تاعهم، الا نحددهم الا يلصقوا مليح عاد باش نقلع داك البلاستيك. كما تشوفوا معايا راني نحدد ونعاود نحدد ونعاود، راني وريت لكم الطريقة باش ما بغيتش نقلع، باش تعرفوا بلي les strass surtout هادو الرقاق لو كان تقلعيهم يطيروا كاع في البلاستيك، الا تحدي وتعاودي وتحدي وتعاودي تلصقوا غاية. بعد مور اللي يلصقوا غاية من بعد عاد تولي تقلعي في البلاستيك وتحديهم من القلبه. شفتوا البنات كي جيت نقلع البلاستيك قاعد لاصق في البلاستيك هذاك. من بعد هنايا كاع تنقلعه نحددهم كاع حتى نقلعه، ومن بعد نقلبهم، ومن بعد نولي نحدد من التحت باش يلصقوا مليح باش ما يطيروش. بعد ما كملنا التعمار تاع الجيبه، هنايا رانا نوريكم في الصدر. ها هو الصدر بعد ما كملته، الصدر نتاع المخواريه كيما كانوا طلبوا معايا الشيره الثاني طلبوه عليا. ها رانا عمرت تعمار، عمرته، عمرت la jupe les manches كلشي راه واجد. نمشيو نخيطوا البدعية نتاعنا، نلاقوا القطعة مع بعض. هنا البنات الجهة تاع الظهر، هذه في البدعية نتاع المخواريه اللي فيها col officier. في الجهة نتاع الظهر بين جيت تلصقي السلسلة، دوك ندير لكم الفصاله نتاعها نتاع الصدر ونتاع الظهر. ديري الاخر la toile collante، قطعي شريط فيه 4 تاع سنتيمتر وديريه على حسب طول السلسلة، باش كي تجي تخيطي السلسلة surtout القطيفه surtout المبتدئات دير لك حاله ما تخيطيهاش نهائيا. وكاين طريقه واحدة اخرى ما ديريش فيها السلسلة، دوك نعاود نديرها لكم في البدعية الاخرى اللي غادي نخدمها ثاني les clientes تاعي ان شاء الله باذن الله. انايا ولا السلسلة جبتها السلسلة invisible. انا كنت السلسلة خيط درت غير على حساب 24 سنتيمتر وخيطت، بصح من بعد عاود خيطتها من الفوق حتى لتحت. سمعتوا البنات؟ déjà البداية الاخرى ما غاديش ندير فيها السلسلة. هنايا غير ما كنتش واجدة درت السلسلة، ولي عندك السلسلة وتقدي تخيطيها سلسلة قصيرة تاع 20 سنتيمتر، ولا ديري على حساب 20 سنتيمتر ولا 10 سنتيمتر، معليش هذا في الظهر تنحل بروحها البدعية تجي عريضة وتنحزم بالحزامه تاعها. البنات الوقت ما قدنيش باش ندير لكم الحزامه تاعها، انا درت لها الحزامه تاعها باش نصورها ثاني، الفيديو يجي طويل بالبزاف. مالا درت لها الحزامه تاعها simple، الحزامه تاعها تفصليها وتخيطيها وتلصقي لها ثاني شوية تاع les strass و ça y est. هذا مكان هنا كيما راكم تشوفوني نخيط في السلسلة. دوك كي نكملها نولو نغاسومبلو في القطع الاخرين. السلسلة البنات خيطتها بال biais normal، ومن بعد رحت بدلت ال biais وخيطتها ب pied de biche نتاع السلسلة invisible. خيطت السلسلة الجهة الاولى وعاود حاولت خيط الجهة الثانية كيف كيف نفس الطريقة، ومن بعد نقلب السلسلة نديرها surpiqûre و ça y est. وهذه هي الخياطة تاع السلسلة. المهم كي ديري لها la toile collante ما تغبنكش في الخياطة. هناك في الفوق ديري لها مساك هذوك اللي نقفلوا بيهم. المهم دوك نوريكم هنا ça y est. راني نقفل في les manches ومن بعد نقفل البدعية، نلصق لها تاني la jupe تاعها. هنا نلاقي les manches مع بعض. قلت لكم القطيفه البنات تغبنكم شوية، غير بشوية حرزوا رواحكم، وكي تكونوا تخيطوا فيها ديروا les épingles surtout المبتدئات. ها هو شوفوا راني نقفل في البدعية، نقفلوا les manches غير بشوية تبعوا. ما بغيتش نقلع لكم باش تعرفوا بلي شوية القطيفه شوية تغبن، surtout هذه اللي تجلج هذه القطيفه ما بغي شوية تغبن. انا ça y est لصقت السلسلة كما كنت قلت لكم، لصقتها من الفوق حتى لتحت، ما درتش الحساب هذاك. هنايا ها هو قفلت جهة واحدة ونعلم المنتصف تاع الجيبه ونعاود نلصقها ب les épingles ونعاود نقفلوه مع بعض. بعد ما كملنا جيبه لصقناها وسورجيناها وخيطناها من التحت، خيطنا البدعية. هذه هي المخوريه نتاعنا على طريقتي الخاصة. اللي عجبها الموديل ما تنساش باش ديري داك ال j'aime. وان شاء الله تكونوا فهمتوا، وان شاء الله تكون طريقتي تكون فهمتوا بها، وتكون طريقه خفيفة وسهلة وبسيطة. ومن الرضا. هذا هو البنات الفيديو. البدعية تجي من تحت، تجي كلوش بزاف، ما راحش التصويره غادي تحققها نهائيا. ما تنسوش باش ديروا لي j'aime، وما تنسوش باش تتابعوا القناة، والى اللقاء في الجديد. مع السلامة. نسألك فرجا وفرحا.